هاي حكوماتنا منو هسه نقدر نقول عليه خوش ادمي او التفت على العراقيين وشاف ظلمهم وشاف اللي هم بيه؟ ولا تقطع وياي، جاوبني وارد اسالك النوب. لا، شنو معنى؟ انت شايف ما احتاج جواب، انت تابع يوميا احنا ماذا نقول؟ انا لا. والله انا يوميا. انا ما اسمي هذه، ما اسمي حكومة، هذه مجموعة نصوص. ونصوص صار اكثر من ثلاث مرات، اربع مرات احكي وياك، ما عندي مشكلة، احصلك انا احكي وياك واشوف الوضع كله لا اشوفه، بس احنا بدنا واحد اشرف من صدام حسين. والله الاثنين مو شرفاء. زين، خلينا مو شريف ذاك، خلينا ننام مرتاحين، اكو امان، اكو واحد يقدر ياكل خبزه، يقدر ينام بالشارع. انا مو من 80 لل 90 ادفن. يا اخوي. ساعة جيش النخوه وجيش القدس وكذا، نعم ذولا اسوء، ذاك موت وهذا موت، هذا الموت اسوء من ذاك. اكو وذاك موت. موت بالبوقه دي يصير، مو هسه موت عيني عينك، موت بالبوقه يغلب. لكن هو موت، صح، انا اتفق ويا اخويا، لكن هو موت بالمحصله موت. يعني غير يكون انه يسوون لنا فد شيء احسن من لا، ما يسوون، ما يسوون، انا اقول لك. ما يسوون لنا فد شغله تمام. نعم اخي.